كلش عليه. كاش كبش هاد العيد؟ او انا فريتها خلاص مع l'hypermarché اونو باب الزوار، ما نكسرش كاع راسي هاد العام. نروح من 6 حتى 15 نوفمبر، نخير بالعقل الكبش اللي نحب والهايله كاع، سومه وحده وهايله يا الحبيب، 2,490,000. ايا 2,490,000، هذا ما كان. déjà ونو راهم دايرين الحالة ب les promos spéciales وزادوا فرحونا بهذا الخبر. اما لو وقتاش نروحوا؟ صحة عيدكم مع اونو. اونو لاجلكم فقط.